السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة جديد التوظيف مع ليندا ياسمين. قبل ما نبداو لا فيديو ما تنسوش دائما دعموني بجيم لا فيديو، ابوني للقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. كذلك ما تنسوش تضربوا طلع على قناة ليندا ياسمين للطبخ، قناة تستحق التشجيع، قناة رائعة جدا بوصفات سهلة بسيطة، وصفات تدعم سر نجاح المبتدئين. ما عليكم غير تدخلوا تضربوا لها طلة، واذا عجبتكم القناة ابوني وتابعوها. اول اعلان نبداو به هو في مسيلة، شومبر داغريكولتور مسيلة توظف مانوفر مانوتونسيونير، كاين دو بوست سانز اكسبيريونس. علام مسيلة صار الكومبلكس امبور اكسبور في برج بوعريري الحمادية، يوظف مانوتونسيونير، كاين سي بوست. علام برج بوعريري، رقم الهاتف امامكم. اعزائي ما تنسوش دائما لازم تكونوا انسكريتو في العنام، لازم تنسكريو في العنام. اللي ما انسكرش في العنام يدي بطاقة التعريف تاعو لي ديبلوم اللي عنده، واذا عنده شهادات خبرة ويروح يحط الدوسي تاعو، باسكو دائما الاولويه الاقداميه. واللي راهم منسكريين كذلك نقول لهم نورمالمون شاك 6 موا تعاودوا ترونوفليو باه ما تروح لكمش الاولويه. برو تيمغاد اونيتي سيراميك في باتنا تيمغاد توظف مانوتونسيونير، كاين 10 بوست سانز اكسبيريونس. علام باتنا Société algérienne de production de électricité بالك في جيجل الميليا، توظف تكنيسيان ايسي ميكانيك، كاين دو بوست سانز اكسبيريونس. علام الميليا فارماسي سراوي لطفي في جلفة عين فكا، توظف فوندور اون بارافارماسي، كاين دو بوست. علام حد الصحاري تليفون ني با ديسپونيبل، دونك اذا كاين كاش واحد راهو حاب هاد الوظيفه يتقدم العلام حد الصحاري. سال لابوراتوار ديفلوبا فارماسيوتيكالز في باتنا بريكا، توظف فوندور اون بارافارماسي، كاين ان بوست مي دومونداو 2 ans ديكسبيريونس. علام بريكا بريو الجيري في الجي دار البيضاء، توظف طولي اوتوموبيل، كاين دو بوست، دومونداو ان ان ديكسبيريونس. علام باب الزوار اوتيل شيراتون في الجي طوالي، يوظف جارديني، تكون عنده 5 ans ديكسبيريونس. علام زيرالدا عرض آخر في شلف بوكادير، كونسيدير ترافو بوبليك، توظف غارديان، كاين 6 بوست. علم بوقادير الجيريان دي زو في سطيف هربل، توظف اجون دو سورفيونس، كاين ان بوست. ليكسبيريونس ما دومونداوش. علام بوغا انا جيو 150 في إليزي دبدب، توظف مانوفر دو شانتي بي تي بي، كاين 5 بوست. علام عين ميناس سال البايرك كونستركسيون في اورون، يوظف مانوفر دو شانتي بي تي بي، كاين 10 بوست. علام اورون، رقم الهاتف امامكم. اذا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش دائما دعموني بجيم، ابوني للقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. وبارطاجيو خوتي لا فيديو في لي ستوري ديالكم سور انستا، في لي باج، في لي جروب. خلوا العائلة تكبر، خلوا الوظيفة تلحق الشخص اللي راهو مسحقها. كومبلكس توريستيك في سطيف حمام سخونة، يوظف اجون بوليفالون دوتيلري، كاين ان بوست اي سانز اكسبيريونس. علام العلمة كونسيدير كونستركسيون
في أدرار توظف مانوفر دو شانتي بي تي بي كاين 10 بوست. علام أدرار إناجيو في إليزي توظف مانوفر دو شانتي بي تي بي كاين 5 بوست. علام عين ميناس ساربي بروجي عين تسيلا ديفلوبمنت بروجيكت في إليزي برج عمر دريس يوظف مانوفر دو شانتي بي تي بي كاين 6 بوست ولازم تكون عندهم 2 ans d'expérience. علام برج عمر إدريس الأوراس سطيف عين روى يوظف مانوفر دو شانتي بي تي بي كاين 1 بوست sans expérience. علام بوقاعة ETB TCE بن سليمان كمال في تسمسيلة برج بونعامة يوظف مانوفر دو شانتي بي تي بي كاين 3 بوست. علام برج بونعامة ETPH الروف حمد في خنشلة يوظف مانوفر دو شانتي بي تي بي كاين 3 بوست. علام خنشلة صار الأوبتي سيرف ألجيري في ألجي القبة توظف تكنيسيان اون تيليكومونيكاسيون تكون عنده 1 an d'expérience. علام أساندي صار الموبي سيرف ألجيري في ألجي القبة يوظف أجون تكنيك اون تيليكومونيكاسيون كورون فابل كاين 2 بوست لازم تكون عندهم 1 an d'expérience. علام أساندي صار ZDF أسانسور في سطيف توظف كادر تكنيكو كوميرسيال كاين 2 بوست مي demandeu 2 ans d'expérience. علام سطيف صار السلامة بي في سي في باتنا توظف تكنيكو كوميرسيال تكون عنده 1 an d'expérience. علام باتنا entreprise de bâtiment ميساوي عبد الله في الجلفة حاسي بحبح توظف électrotechnicien de maintenance تكون عنده sans expérience كاين 1 poste. علام حاسي بحبح établissement public de télévision Ren TV باتنا يوظف technicien de production audiovisuelle كاين 2 postes. علام باتنا صار السوكات في الجبير خادم يوظف كونتابل تكون عنده 5 ans d'expérience. علام جودو كونستانتين عين نعجة صار الجران سيرام في باتنا ولاد فاضل يوظف كاريست تكون عنده 5 ans d'expérience. علام باتنا أسبيا فارما انفست برودكسيون في سطيف العلمة توظف شيف دو سيرفيس كونتابيليتي تكون عنده 5 ans d'expérience. علام العلمة ألريك أسبي دي بي ام في ألجي واتسمار توظف جيستيونير باي تكون عنده 2 ans d'expérience. علام الحراش بوراس بشير كوميسار كونت كونتابل في أورون يوظف كونتابل كاين 2 بوست. علام أورون سود في الأخير خوتي نقولكم حد سعيد وموفق لكل واحد راهو حاب يتقدم لأحد هاد الوظائف. ما تنسوش دائما دعموني بجملة فيديو، أبوني للقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله. راني فتحت لكم باج فيسبوك
رسائلكم يعني مازالها بخاسك راهي فارغة الصفحة جديدة، ولكن حنبدأ نحط لكم عروض فيها إن شاء الله. يعني اللي ما رايحش نقدر نحط كلش كي نلقى لي زوفر بزاف سو انترنت، نحط لكم في لاباج هذيك. كونوا روحوا كامل ديروا لها ابوني، راني حنحط لكم الرابط تاع الصفحة في لا ديسكريبسيون. كذلك ما تنسوش تدخلوا تضربوا طلة في قناة ليندا ياسمين للطبخ، قناة رائعة جدا. إذا عجبتكم وأكيد رايحة تعجبكم، ما تنسوش تدعموها بلي جيم لي كومنتير، خلوا لها بصمة طيبة. قناة تستحق التشجيع، قناة رائعة جدا، وصفات طبخ بسيطة تقليدية عصرية، يعني رائعة. قناة رائعة وتستحق الدعم. في فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.